السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده هنعمل حلويات على طبلية سوزي. هنعمل البيتيفور. معانا هنا كوبايتين سمنة في العجان زي ما انتوا شايفين كده. حطيت كوبايتين سمنة بالكوباية ديت. انا معايا ربيع كله اهيت، وانا عاملة بالسمنة اللي هي شيراتون اهيت. تمام زي ما انتوا شايفين كده. ومعايا هنا 6 كوبايات دقيق بنفس طبعا الكوبايه اللي انا شغاله بيها. ومعايا 4 بيضات عليهم فانيليا. ومعايا كوبايتين سكر بودر ونخلاه، وطبعا ونخلين الدقيق وحطينا عليه ذره ملح. اول حاجه بقى ايه، حطينا السمنه طبعا في العجان. هننزل كمان بالسكر. بسم الله الرحمن الرحيم. ونضربهم بقى كويس كده ايه لغايه لما يبقوا كريمي معانا كده وحاجه ايه حلويات. وهنا حبايبي السكر والسمنه زي ما انتوا شايفين بقوا كريمي كده معايا. هنزل بقى بالبيض. بسم الله الرحمن الرحيم. واحده واحده كده زي ما انتوا شايفين كده. هختفي معايا واحده واحده وهنزل ايه اسرع شويه. اخلص وارجع اهو حبايبي. زي ما انتوا شايفين كده البيض مع السكر مع السمنه كله كده بقى كريمي كده خالص ما شاء الله. هنا بقى احنا هنستغنى عن المضرب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط بقى الدقيق كده ايه حبه بحبه. طبعا نخلين الدقيق وحاطين عليه ذره ملح. بسم الله الرحمن الرحيم. وطبعا الفيجيفور ما بيتحطلوش بيكنج باودر زي ما انتوا شايفين كده. هنقلب. ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. طبعا المج اللي احنا اشتغلنا بيه في كل المكونات هو نفس المج. تمام. اللي حابب يعمل نص الكمية يبقى برضو هيبقى ما شاء الله برضو ايه حبة حلوين. لان انا عاملة يعني يعتبر مقدارين. المفروض هما بيبقوا 3 كوبايات بس انا عاملة 6 علشان البنات بيحبوه واحنا بنحبه وكده يعني. هكمل بقى تقليب ونشوفوا بقى ايه العجينة بتاعتنا لما تبقى جاهزة. وهنا حبايبي اهوت خلصت. والعجينه زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله زي الفل. الفور معانا زي العسل كده زي ما انتوا شايفين. طبعا انا ما عجنتش فيه. انا يا دوبك بس ايه شبكت كده بايديا كده. جمعت الخليط على بعضه علشان البيجيفور ما بيتعجنش. وقسمت العجينه معانا كده زي ما انتوا شايفين عشان اعمل جزء طبعا بالكاكاو. معانا هنا ايه المصفى. بسم الله الرحمن الرحيم. هحط معلقه كاكاو خام كده كبيره. هحط كمان مثلا ايه حبه كده زي ربع كوبايه ربع قصدي معلقه. يبقى معايا معلقه وربع كده كاكاو خام. هنقلبهم بقى وايه وارجع لكم. وهنا حبايبي زي ما انتم شايفين كده ابتديت اللي انا اشكل بالمكنه بتاعت البيتيفور. طبعا اللي حابب يشتغل بالكيس براحته بتاع تزيين التورتات اللي انتوا بقى ايه حابينه. يعني اللي عايز يشتغل بكيس حلواني يشتغل، اللي عايز يشتغل بالمكنه توفر عنده المكنه زي الفل اهو زي ما انتوا شايفين كده. بسم الله. اهو هنكمل بقى ونشوف البيتيفور بتاعنا لما يستوي ان شاء الله طالع عامل ازاي.
ادي يا حبايبي البوديفور بتاعي طلع كده زي ما انتم شايفين، وشكله ما شاء الله وطعمه زي العسل. بنزينه بقى هنا كده زي ما انتم شايفين، جبت مربى مشمش وبنزينه. ولسه بقى ايه، الاول اعمله بالفراوله، قصدي بالمربى المشمش، وبعد كده نزينه بقى بالشوكولاته ونشوفه بقى الشكل النهائي. وعمل لي ما شاء الله كميه حلوه كده زي ما انتم شايفين، يعني اللي هيعمل نص المقدار هيطلع معاها حبه حلوين. وادي اللي بالكاكاو اهوت زي ما انتم شايفين كده معانا ايه كده حاجه حلويات. خليكم بقى ايه لما نشوفوا الشكل النهائي مع بعض. ادي البدفور حبايبي بعد ما زينته وشايفينه كده شكله بسم الله ما شاء الله، وكميه ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده. طبعا انتم ممكن تزينوه باللي متوفر عندكم. انا زينت بلوز وشوكولاته، وشوكولاته كده الملونه، وزي ما انتم شايفين كده. وعايزه اقول لكم طبعا ان هو ناعم وحاجه كده، بصوا ما شاء الله حلويات نعومه بخرشافه كده، ولا خرفشه، ايوه خرفشه وحاجه كده ايه حلويات. يا رب تكون وصفتي عجبتكم ونالت رضاكم. متنسوش في اللايك والشير وتفعيل الجرس زي احلى متابعين في الدنيا. اشوفكم وصفه جديده ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.